خوشاني كدي لاباس عليكم كلشي مزيان. المهم اشكم واحد اللعيبه قلت لكم اليوم اول فلوق غنديرو عليكم واحد اللعيبه هذه دار قلبها كلشي كيعرف المدينه راه كيعرفوها فلوق قالت مسكونه وانا فهمت عز عليه التحدي اي لعيبه فهمتي غندخلوا لها مسكونه غيدخل معايا الشران وغنشوفوا التراله متنا جني لوح الفلوق يديروا بروج جني لوح الفلوق هاي دار مسكونه خاويه سادينا. المهم نشرح لكم كيفاش اسمها غدا القرابيل مولاها جدو كان كيفاش خداع فهمتي كانوا عائلتو كيدخلوا كيشفروا كيمشيو كيشفرو. يشفروا يا جار العيبات كيشفروا عندي في البحر كانوا كيشفروا عندي لا هو عاوجينا مزيان كنبقاو كيبنيوها بشويه بشويه حتى تما دار القرابيل فهمت ما انتو تشوفوا حنا غتشوفوها الله اسرح لهم مزيان اسرح لهم دابا الدار اخوتي السومال قول لهم قول لهم نقول لهم السواد هو اللي عارف اخوتي عاود لينا لاصق الدراري شوفوا لاصق دابا عاود لينا عاود لينا غنطلعوا وغتشوفوا كل شيء على عينو فيها اكثر من 51 بيت اكثر من 51 بيت اه شحال اكثر من 51 فوق الصوت واخا تطلعوا للدار وخصنا نكونوا غاديين كنصوروا لا قول لهم دابا لا عاود لينا. المهم خوتي هذا راه هو الباب اللي كان هنا دايرين الدجاج هذا هو الباب اللي كان هو داير الرحمن دارك كتخلع هذا هو الباب باش كانوا كيطلعوا منه ولكن دابا حنا غنطلعوا من واحد السطح ونقزوا لدريف الدار القرابيل هاي اخويا كيما كتشوفوا غنطلعوا واحد الدار منه ونقزوا لهنا الشيخ الشيره فهمتي معنا هو السميمه وريو السميمه. المهم هو السميمه لاصق لاحلى الدراري لاصق ما تدوش عليه لا لا بقاش تقول دابا فيديو غيطلع فيه جوج لي راس الله سميمة خو أنت اسمع أنا عشيرة وشكون شكون أنا ماذا نحن هنا سؤال قلب علي قلب علي أنضرب. المهم احنا غنطلعوا دابا صافي خوج رجعت منتصرة فهمتي نطلعوا حنا معاكم الدراري هما شي يلا الدراري الدراري يلا يلا واشكر اشكر احنا طالعين دابا ترى هادشي راه انتم عارفين عمري دخلت لعب الدراري واحد دابا طلع لنا شي لعيبه صاحبي الا باش خايف الله يمين دراري بلا ما يقولش شنو واش لاعب طفاش طحت شي كفته شو اكرم من ندوز سياسه بها هبط من هنا طحت شي كفته لا وسط الفاكس هادشي مين كان شاد الدراري هادشي هادشي خاصك تجي تخسر فيك شي لا ما تنقش مني ما تنقش صح ما غينقش شطار هادشي الحيط راه شي فيديو طيح من هنا يا مخوش يلقاو وعارف انا مين كنقز مني شو غاش نقصوه حيد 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 اللي طفوا من الفوق ما تنعرفش ندير فلوقات وداك الشيء كلاب شو شاس صار كاينين كلاب ويلي شو والله شي كاين واحد هاسكي شو شحال من بيش اوه هاي سير بعد واي واي خويا الزين هات عندنا هذا السميم صح السميم عاد شوف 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 ش
ما سمعت ديما تما اجي يا صاحبي خليني
قدامكم الله يعطيني العافيه. راه كنا كنقول الدراري كنا كنضحكوا صاحبي حتى غنوليو ميتين والله. عطيني العافيه الصوميم هادشي اللي خرج شي عنا اخويا. الدراري ما كنا بلوك لا والو. الدراري هادشي راه تيخلع والله حتى عرك حتى ما تنضحك ما تن صافي. تحدى اي واحد شي واحد يكون مطري يقول يطلع معاك ما عاد ليه وطلعوا عمر والصوميم يطلعوا وين عرفوا كي اي واحد الله يطلع الراس الصوره فلوقات دراري اما تنعرض نصور له فلوقات لا صورتها كيما قال والله دراري تعركت والله نشد عمر في الزنقه غنقهر والله حتى غنعرف خوتي تتخلعنا قسما بالله خلعتنا هذا المشروع شوف واخا هكاك الدراري انتم تشوفوا راه ما درناهاش كامل درنا شويه منه شو الدراري طويله وكبيره شحال هانتوما غتشوفو غنشدو غنفخو عرفتي علاش حيت دورنا واحد البلاصة وخرجنا لواحد البلاصة وقالنا دوز بيها يا بلاك أكرم ما عرفتش عاقل على الطريق اللي نزلنا منها والله حتى غنقهر غنشدو غنفخو باقي تما بلاصة ما معرفتش نطلقها ما معرفتش ندير باقي تما غنعدو غنقهر تنشدو دراري أي واحد يقول كيدخل نجيبونا نعطيه يدخل صور لي القاع ديال الدار لتحت يا فهاد الدار القاع تحت نحكوا لي اخويا والله ما نبقى نتبع طريقكم بالله كنا باغيين نضحكوا في الاول واحد قال الله قول ليه بزاف هادشي والله انا تخلعت الدراري سفيان اه جيتي خاصني واحد قول ليه عشير باش حسيتي خويا باقا شاد داير يخلع دابا قسما بالله عشي دابا في الاول كراتني الكلبه درت غوت قسما بالله خويا عشيري كي جاي اخويا اخر مره كنطلع معاكم جاي والله حتى السميم غنفخو جبر غنفخو السميم دابا عشي خرجنا من واحد عشي كاع فرانيتيها دراري ما يمكنش راه باقي الفوق والله حتى باقي هذاك اخو جنون خو جنون اه هو دوت السميم والله غنشدو سنموت بعد قليل اطلع شو معايا ما تدخلش عليه عطيه زيد لا شوف لا راه حسومه والله حتى راه عدبنا لتحت الله تعذبنا والله لا شاد خصو الموت هذا صافي صافي الدراري شوف واش قلت لك والله حتى غنشدك غنعذبك بوحدي عقل خرجتينا من ديك البلاصه صافي تلقى من صافي تلقى من الدراري خوش والله حتى تخلع انا المهم اول فلوق فهمتي وانا ما معوش عاد زعما كندير لكم هذا الفلوق ما عنديش في الفلوقات مهم والله حتى عرفت واحد الله او وصق عليهم على الله والله يجي تقول اصلا طلع عندنا كلاب عاوتاني ما عرفتش نوم داك الشيء